هذه رسالة إلى الشعب اللبناني العريق. طبعا الشعب اللبناني، عشان أحكي لكم شغلة، أنا بالأردن لما كنا نلبس حلو كان يحكوا لنا أنت لابس مثل اللبناني، ولما كان شكلك حلو بيحكي لك شكلك حلو مثل اللبناني، ولما تحكي حلو بيحكي لك أنت بتحكي مثل اللبناني. يعني إحنا بنفتخر في لبسكم، في كلامكم، في شكلكم، فأنتوا المظهر الجميل لإلنا للعرب، يعني الصورة الحلوة تاعتنا. كيف لما إحنا بدنا نطلع حلوين بنعمل لبناني. فرسالتي لكم، إحنا بنحبكم كثير وبنحب الشعب اللبناني، وأتمنى هاي المشاكل الصغيرة اللي عم بتمر فيها لبنان تمر على خير. أنتم أصل العرب الحلو الجميل، يعني أنتم حلاوة العرب كما بنسميه. فنتمنى لكم كل الخير، والله يحمي لبنان ويبعد عنها المشاكل ويبعد عنها الفتنة اللي موجودة حاليا. بنحبكم كثير إحنا، ودائما بدنا نشوف ابتسامة.